يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الجو الصراحه بروده البنات، الجو بارد. منين بدا رمضان غير دابا الشتا زادت. منين بدا رمضان وانا كنخرج شاك جو، هذيك الخرجه هي اللي كتعييني. دابا 3 د العشيه بحال رقدت الدجاج وغندخل ان شاء الله غندير بيتزا، غندير يمكن البطبوط. المهم على حساب الوقت خصني ضروري نمشي نتقدى شي سخره غادي نصيفطها للمغرب. ويلا جو كي داير. المهم دابا البنات جيت لوكلير، مشيت لعند الجزار خديت شي حاجه. المره الجايه غادي نصور لكم عنده لي بروموسيون زوينين. ومشيت لاكاف بوستيت واحد لا ليتر نلقاو من بعد. كوكو بنات، انا رجعت دابا راه 5 وزياده. المهم اوجوردي ماشي 5 وزياده، راها 5 و 35. الفطور غندير له اوبيراسيون نينجا. غادي ندير سميتو الشوربه فيت في، وغادي ندير شي حاجه مالحه، يا اما بيتزا يا اما المهم غادي نشوف. المهم تقديه مشيت عند داك الجزار كما قلت لكم وخديت من عنده. المهم بلا ما نوريكم خديت كيلو ديال البلون دو بولي اللي قطعوا لي اون اسكالوب، وخديت الكفته نص كيلو، هادشي اللي كاين. وخديت الكبده ديال الدجاج نص كيلو، هادشي غادي اللي غنقيم اللي غندير في الكونجيلاتور. وهنايا بغيت نوريكم خديت شويه ديال الشباكيه عنده 19 اورو للكيلو. هادي دايره بحال هكا. المهم غير نذوقوها وصافي. انا راه ما درتش الشباكيه البنات، العام اللي فات درتها. هاد العام راني باقا عكزانه ولكن ما عرفت نقدر نديرها. فوالا هادو باش نحيدهم عليا ونوريكم التقديه. تقديت حتى البارح البنات مي ما صورتش لكم حيت خرجت فيت في ومدروكه بالوقت. المهم هنا خديت هاد فانطا لانها كاينه في شوبيوم ريدكسيون ديال 30%. نورمالمون خصني ناخذ 3. هاد المره خديتها بلا كارت ديال راجلي، قلت لكم كنستعمل ديالي وكنستعمل الكونط ديال راجلي في شوبيوم. غادي نخلي لكم الكود ديال باريناج ديالي. اول مره كيكون عندكم الحق في كيندر بوينو غراتوي ان باكي ديال الشوكولا كيندر بوينو. دونك خديت هادو رومبورسي، يعني ما غاديش نخلصهم. خديت جابيل، هذا خديته من ليدل. شنو اخر؟ خديت شويه د الحويجات غادي نصيفطهم لماما مي ما كملتش. هذا الجو هذا ماشي ديال التقديه. هاد الفيغيرو روشي خديت ليها القهوه هذه، كانوا دايرينها اون ريدكسيون. فينالمون ils ont diminué les 1 euro ou pas de du café. Regardez. Fallait lui dire, elle a pas enlevé. هذه كانوا دايرينها اون ريدكسيون بلس 1 euro ديال ريدكسيون. هنايا هاد القهوه زوينه. هنايا خديت هاد لو جو بيو كان اون ريدكسيون قال 90 سنتيم عند ليدل. خديت الزيت، دائما كناخذ الزيت عندي اون ستوك. خديت هنا لي بتي بان او شوكولا من لوكلير. وهذه لا مارغرين خديتها صغيره حيت باقي عندي. خديت البرويد، هذه حتى هما كانوا اون برومو. بوار كونفيرونس. هنا خديت دانون مسوس هكا كنبرق به الدجاج اولا العجينه. خديت هنا شويه ديال الماتيشا ملي كتكون زوينه كناخذها عند لوكلير. هنا لي فريز غير ديال لاسبان، غير لو جو. هنا خديت الشوكولا. خديت هاد الكونسونطري ديال الحليب، هادو غادي نصيفطهم لماما. قلت ليها 3 كيعجبها هذاك نيسلي. قلت ليها هذا لي موان شير. خديت واحد الخياره. المهم كنعطيكم التفصيل. خديت اللبن، دابا اللبن كيطيروا به في لي ماغازا صافي. وخديت واحد الخبز. فوالا هنايا غادي نوريكم البنات. خديت اون ماشينه كافي الوالده ديالي غادي نصيفطها ليها، ديالها تخسرات. هذه شحال لقيت؟ هذه اون ريدكسيون من عند لا مارك روسيل اوبس. كانوا دايرين ليها قيلا شي 19 اورو. عشتا كلشي بزقليه. خديت لها هذا اللي كناخذوا به القهوه. والقهوه راني وريت لكم ان باكي. وخديت لها لي فلتر حتى هما بزقوا بالشتا البنات. والله معليش. لا ماشين بالنسبه للبنات اللي مهتمين ديال القهوه 19.90 او ليو دو 24.90، يعني ناقصين 5 اورو
صافي هادشي اللي شريته البنات. غادي نجمع هاد الروينه ديالي غا بنات. المهم غادي نكمل لكم هذا الفيديو هذا نهار واحد اخر. صراحه مؤخرا ما كنصورش البنات، يعني غادي على الريتم ديالي. الفطور عندنا هنا في فرنسا حنا كنفطروا تقريبا مع 9 قل شي حاجه. بين الفطور والسحور ما عندناش الوقت بزاف، ديكو ما كنديروش، ما كتكون عندنا الوجبه ديال السحور فريمون خفيفه، وما كيكونش عندنا الوقت الكافي نديرو بزاف ديال الحوايج في هذه الفتره هذه. والصراحه هذا الريتم هذا كيعييني لان الناس تقريبا كنصوموا 18 ساعه. فوالا. كذلك هاد مؤخرا لي ستاتيستيك ديال القناه غادي احباط غادي نعاود نقولها لكم. جو سي كو جو مو ريبيت مي سي لا فيريتي، خصكم تعرفوا شنو كاينه في القناه، بان بزاف ديال لي فيديو ضربوا ليا فيهم لي دروا دوتور. ما بقيتش كندير الموسيقى مؤخرا، غتكونوا لاحظتوها. و تو سامبلومون الفيديوهات واحد الفتره القناه كانوا كيتبارطاجاو، ما عرفتش واش الفيديوهات مابقاوش كيعجبوكم. كانوا بعض البنات، يعني واحد المجموعه ديال البنات كيبارطاجيو لي فيديو، كيلايكي ودائما كيكونوا في لي كومونتير. مي مؤخرا الجفاف البنات، وهادشي كياكدوا اليوتيوب. فقلت ما نبقاش نحرق راسي، المومون اللي نحس راسي باغا نصور شي حاجه بور لو بليزير غنحطها لكم. ما حسيتش بانني باغي نصور، صافي باش ما نبقاش مع هذا الموضوع كل مره نرجع ليه. فوالا سي سكي الكا. المقدمه ديال الفيديو تصورت هذه 3 ايام ولا 4 ايام، 3 ايام تقريبا. ودابا غنكمل معكم هاد شي حويجات كنت شريتهم غادي نوريهم لكم لانهم فريمون كيستحقوا انكم تجربوهم. des produits surtout في Leclerc كاينه دي ريدكسيون دي بروموسيون بلوتو، دايرين بروموسيون واحد الستاند كبير خاص بلي برودوي دو بوتي، وفيهم دي برودوي فريمون اللي نقصوا ليهم الثمن بزاف. دونك اول حاجه غادي نهضر لكم عليها وحطيتها لكم في المنتدى ديال القناه هو هذا لو ماسك هذا البنات. راني غسلت به، جربته مره واحده يا البنات، هذا الماسك خرج هذه مده وما عمرني ما زعمت نجربه، لان الشامبوان ديال غارنيي كان عجبني هذاك اللي كانوا داروا بيو، وما كتعجبنيش الصراحه الماركه بزاف لي برودوي ديالها. ومشيت ندير لي كورس، قلت انا نشوف لكن شي حاجه لشعري لان شعري طويل وما كنديرش المواد الطبيعيه بزاف من غير الزيت ديال الكوكو والحليب ديال الكوكو. بارفوا راه كنت بارطاجيت معكم الماسك اللي كندير شعري بالحليب ديال الكوكو. فالشعر الطويل ملي كيكون ناشف كيحتاج العنايه بزاف، وبان لي هذا الماسك كبير قلت غادي ناخذ. دايرينو غير 4 اورو اي كالك في لوكلير. كاينه 4 الانواع، كاينه هذا ديال الماكاداميا، هذا بوليسي لي شوفو، كاينه ديال الفخوي د كوجي، وكاينه ديال البنان، وكاينه واحد اخر ديال الالوي فيرا. منين شفت الثمن الاصلي 6 اورو كالك، هما داروه ب 4 اورو شي حاجه، قلت بون فيه 390 ام غادي ناخذو. المهم توت فاصون غيدغاطي ليا شعري، ما غاديش يضر لي شعري. اللي وقع البنات انني ملي جربته تشوكيت فريمون بهذا المعنى، وما كانش يستاهل، ما غاديش نبارطاجيو معكم. هذا راه شريته بفلوسي البنات، سي با ان بارتناريا، وحتى ولا كانت بارتناريا وعجبني غادي نعاود نشري. سي سكي الكا. وغادي نوريه لكم مع برودوي واحد اخر اللي كنت فايته جربته غراتويتمون ودابا شريته. دونك هذا البنات واعر، البنات اللي عندهم الشعر ناشف الصراحه كتحسوا بالنتيجه في اول استعمال، وهذا الشيء اللي وقع معايا باش حطيت لكم البوست في القناه. دونك البنات اللي عندهم لو كلير وكيقلبوا على شي ماسك يكون زوين، انا عارفاكم كتثقوا يعني اي حاجه كنقولها لكم في القناه. بزاف البنات كيشريو بزاف ديال لي تروك، شي مرات كيكون ان تروك شير، ما عرفت الثلاجه شحال من بنت صيفطت ليا ميساج شراتها. دونك هذا البرودوي هذا راه دايرينو ب 4 اورو كالك، وكما قلت لكم كاينه 4 الاشكال. كاينه واحد الشعر مصبوغ هذا بور ليسي، وكاينه واحد بور هيدراتي، وواحد بور نوغير. وانا ان شاء الله غادي نرجع ندير لي كورس في لو كلير، خصني نمشي قبل 3 هاد الغدا ولا بعد غدا باش غدا، خاصني غدا لان الثلاث هما كيديروا بروموسيون جديده. خاصني نعاود نرجع نمشي ناخذو صراحه زوين بزاف وحسن من الكيغاستاز اللي كيدير 40 اورو. غنهضر بزاف وما غنساليش مع هذا البرودوي هذا، عجبني بزاف وفيه الريحه زوينه والابليكاسيون زوينه، وتقدروا تستعملوه بلا ما تغسلوا الشعر. يعني دايرينو كوم سوان قبل الغسيل، ودايرينو كوم ماسك كوم ابري شامبوان، تقدروا تستعملوها هكا ديروا لشعركم وتخليوه واحد المده عاد تغسلوا الشعر ديالكم. صراحه عجبني بزاف. هذا بور شوفو سيك من ديال الماكاداميا من عند فريكتوس. البنات اللي كيسولوني واش كاينه في المغرب تقدروا تلقاو عند موالين المكياج اللي كيجيبوا دي برودوي ديال برا. فوالا المهم هذا الا خديتوه البنات خليو لي التعاليق ان شاء الله. ندوزو البرودوي الثاني اولا بالاحرى لاكام الثانيه ديال الشعر كذلك. المهم تهليت في شعري مؤخرا، يعني ماشي حيت رمضان خاصنا نهملو ريوسنا. تسالات ليا لاكام اللي كنستعمل لشعري،
وبقيت كنقول شنو غناخذ. مشيت سور انترنيت، كانت الا عقلتوا وريتكم هاد لاكام هادي دو فوا، كنت تيستيت لاكام اللي في اللون الاصفر وكانت عجباتني. اصلا هاد لاكام ديال سيري اكسبير ديال لوريال زوينه بزاف البنات، وانا كنثيق في لي برودوي ديالهم. عجباتني لحقاش شعري كيخرج رطب، كيخرج زوين، ما كاينش لي فريزوتي، كيرطب ليا ديك الزربه، يعني كتعاوني ان شعري واخا ما نصايبوش كيبقى زوين وكتكون فيه لمعه زوينه. فبقيت كنفكر قلت غادي ناخذ هذه، لان شفت بزاف الناس كينصحوا بهاد لا مارك، هاد الكام هادي انفورسور بي 6 بلس بيوتين. جربت شامبو عجبني بزاف في لابليكاسيون ديالو، كيخرج واحد اللمعه زوينه في الشعر. مي مع الوقت غادي نقول نورمالمون هو كيغونفورسي الزغبه وانتي كاس. انا كيوقع لي هذا المشكل مؤخرا في التحت في الاطراف ديال شعري، داكشي علاش خديته. والصراحه البنات اللي كيقلبوا على شي كام جديده يعني تخرج لهم هكا الحيويه في شعرهم، كنصحهم بهاد لاكام هادي من عند لوريال سيري اكسبير. لو ماسك كيدير شي 24 اورو، والشامبوان وقيلا شي 11 اورو شي حاجه بحال هكا. انا شريته سوغ انترنيت. شنو بغيت نقول لكم، جربت غير الشامبوان بور لو مومون عجبني بزاف، مي فيو كو شريت هذا كنت متحمسه غير فوقاش نجربو، فقلت حتى من بعد فان شاء الله الا بغيتو شي روفو منين يساليو لي هاد البرودوي ولا نعاود نعطيكم الديتاي شنو النتيجه اللي لقيت في شعري، خليوها لي في التعليق. مي انا فرانشمون كنثق في هاد لاغام ديال سيري اكسبير من عند لوريال. فوالا جو بونس سالينا مع الشهر. اخر برودوي عندي هنا البنات هو برودوي ديال الوجه مع عند لا مارك بيوري. الا كنتو عقلتو كنت كنستعمل هذا الروتين هذا، غير هاد الجين نيتويون ولي باتش، ولكن ما كانوش ديال ديال هكا لو شاربون، كانوا ديال داك البودغ، مبقيتش عاقله. المهم كنت جربت واحد لاكام وحده اخرى وكانت عجباتني، كتحيد لي بوان نوار سورتو لي باتش راهم باقيين عندي. ودابا في لو كلير داروهم اون ريدكسيون ميم با 3 اورو جو بونس. فخديت هذا جيل نيتويون ديال شاك جور بور بو نورمال اغراس، يعني اللي عندكم بشره عاديه اولا دهنيه غادي ينفعكم. سي ان جيل نيتويون بروفوندور او شاربون، يعني كتغسلوا به وجهكم وكيحيد، كتبين باي باي لي زامبورتي. مي فرانشمون انا كنت جربت هذاك الاولاني ما قلتش ديالهاش، ديال بيكربونات دو صود، فوالا ديال بيكربونات الصودا، وكان وافق ليا وجهي بزاف بزاف بزاف. دابا كنغسل بيوديرما البنات، مي جاني ماشي حتى ليه التكستور ديالو خفيفه بزاف، يعني هو كيعطي انتعاش في البشره وكيغسل لكم الوجه ديالكم، ولكن دغيا كيتسالى وجاري. المهم هذا من عند بيوري راه دايرينو اون ريدكسيون، وقلت غادي ناخذ معاه ليكسفوليون ديالو حتى هو 3 اورو اي كالك، اللي كيحيد لي بور وكيحيد جميع الاوساخ اللي كيكونوا عالقين في البشره. دايرين كذلك داك لوسيون ميسيلير، مي ما خديتهاش، ما كنستعملهاش بزاف لانني جو مو ماكي با بزاف مؤخرا. فتا هما دايرين لوسيون ميسيلير حتى هي ديال الشاربون الا بغيتو تاخذوها. المهم هادو راه كاينين هاد لي بروموسيون في لو كلير جايو قبل 3، لان 3 كيحطوا بروموسيون جديده. فوالا البنات هذا ما كان بالنسبه للمشتريات ديال لي برودوي دو بوتي. دابا غادي ندوزو لاكسيون. مشيت غير ناخذ واحد القريعات اللي كنرقدوا فيهم الحامض. عندي الحامض مرقد، شريته ديجا مرقد من المارشي، وكان خصني دوك القريعات باش نحافظ عليهم في الثلاجه. ومشيت وكما قلت لكم كنت باغيه هاد لي سيت دو طابل اون غوز، لقيت غير جوج دغيا كيمشيو، كنلقى جميع الالوان الا الغوز. دونك خديت هادو جوج البنات انو 29 الا بقيت عاقله هكا في الغوز، وتقدروا تستعملوا حتى هاد الجهه الكري. مي انا خديتهم على هاد الجهه الغوز هادي، هادو زوينين بزاف، يعني سي طوندونس هاد ستيل ديال لي سيت دو طابل اللي دايرين فو كوير ولا البولي 100% بوليستر، مي زوينين حتى في النيطواياج ديالهم. دونك خديت جوج من هادو في الغوز. كذلك اخيرا غتشوفوا عندي هنايا اخيرا لقيت هذا البوكال ديال الزيتون اللي كيجي زوين بزاف. عاد حطوه حنا عندنا مؤخرا، يعني لا فوندوس كانت قالت لي على حساب كاين لي زاكسيون اللي كيجيوهم لي زاريفاج من الالمان وحدين اخرين ما عرفتش منين، مي حنا يلاه وصلوا عندنا البنات عمرهم ما حطوهم. كتشوفوا الشكل ديالو كيفاش داير، مكتوبه فيه اوليف. غادي نوريكم كيفاش داير من الداخل، زوين، وحتى الزاج ديالو يعني كاليتي زوينه ماشي شي حاجه تهرس دغيا. هذا هو الشكل ديالو البنات، مكتوبه هنايا اوليف اوتونتيك. هنايا عنده واحد الخطه، وفيه هنا المعلقه باش كتهزو الزيتونه ومتقوبه، يعني الا كان الزيتون مرقد ما تهزوش معاه داك الماء اللي كيكون معاه. مي تقدروا ديروا فيه استعمالات اخرين البنات، تحطوا فيه هكا حتى المكسرات، علاش لا.
المهم انا عجباتني. هذا داير 2 اورو يكالك البنات، 2 اورو 69. مي الا عقلت على الاثمنه غادي نكتبهم لكم في الشاشه. قولوا لي واش عجبكم هاد. المهم انا مده وانا كنتسناهم يجيبوهم، مشيت غير هكا باش كما قلت لكم ناخذ ديك البواطه ولقيتهم تما. صراحه يجي زوين هكا باش تقدموه في لاطابل ديالكم، يجي راقي. اخر برودوي عندي هنا البنات هو هذا البلاطو هذا اللي حمقني بزاف من عند اكسيون. هذا فريمون جديد، ديرني اريفاج في لي بلاطو ديال اكسيون. اكسيون معروفه بلي بلاطو ديالها بزاف البنات، وانا من عشاق لي بلاطو في هكا في البريزونطاسيون اولا في تحطوه كديكور، تحطوا فيه الشميعات. ومنين شفت هذا طرت البنات وهزيتو. هما في البريزونطاسيون دايرينو هكا، دايرين فوقو الشماع الورد، تحطوا فوقو الفاز في لو سونتر ديال لا طابل. هادشي كيبان لكم. مي الصراحه حمقني لان الكاليتي ديالو زوينه. عندي واحد ليطاجير، واحد البريزونطوار بلوتو اللي كنقدموا فيه هكا الحلوى والمكسرات، نفس لا كاليتي وصدق ليا زوين، ما كحال ما حتى شي حاجه. هو ماشي ثقيل البنات، عنده اليدين ما عندوش رجلين من التحت، راه كاريمون بلا. هانتوما غيبان لكم محطوط هكا بلا كيتحط فوق الطبله، تقدروا تحطوا فوقه هكا، تحطوا اون بونبونيير، تحطوا الشميعات، ما عرفتش، تحطوا شويه ديال الورد. المهم انا عجبني هكا البريزونطاسيون. وكذلك تقدروا فيه هكا المملحات، شي حاجه اللي ما تكونش فيها لدام اولا هكا اللي فريمون غادي تاثر لكم على الكاليتي ديال هذا الحديد. بالنسبه للبنات اللي كيسولوني على دوك كاع دوك لي بلاطو ديال اكسيون كيفاش كنحافظ عليهم، واش ما كنغسلهمش البنات؟ راهم كيتغسلوا، غير نتوما واحد الحاجه ما يبقاش فيهم الماء. كيف كنغسلهم؟ كنمسحهم مزيان وكنردهم لبلاصتهم. الا بغيتوا تحافظوا عليهم دوك اللي فيهم الزاج حتى هذا النوع هذا، يعني قدر الله توسخ لكم ولا شي حاجه، راه بامكانكم تغسلوه، غير نتوما ما تخليوش الماء يبات فيه. ديك الساعه كيفاش تغسلوه؟ دوزوا عليه بواحد الزيت، يعني ما يبقاش فيه الماء نهائيا، سينو غادي تصدى لكم. دونك هذا راه حمقني بزاف البنات. راه كاين حاليا، انا خديته البارح، حطوهم البارح تقريبا في كاع لي زاكسيون. الا بغيتو تمشيو تاخذوه داير 7 اورو و49. دونك هذا ديرني اريفاج عجبني بزاف. هذا تحطوا فيه هكا كطبق، ديروا فيه المملحات، تحطوا فيه الخبز ديالكم هكا المسمن، اولا تحطوه كديكور وسط الطبله، غادي يجي واعر مع دي تروك هكا اون ارجونتي اولا في شي حاجه هكا اللي تكون ترانسبارونت. المهم على حسب الذوق ديالكم. فالا بغيتوه راه كاين حاليا في اكسيون. دونك غادي نوريكم غير اليدين كيفاش دايرين بحال هكا ديال الحديد. وهذه الزواقه اللي فيها البنات صافي، وكيجي سامبل هكا جوج ديال اليدين بلا، يعني ما غارقش. ومن هنايا ها كيفاش داير. فوالا انا عجبني بزاف البنات. قولوا لي الراي ديالكم في التعاليق، العاشقات ديال البلاطوات ديال اكسيون. هذا اكيد ما غاديش يبقى بزاف في لي غيون البنات. فوالا كنتمنى الفيديو ديال اليوم تعجبكم، وتخليو لي التعاليق كيف العاده ولي لايك ديالكم. كنشكركم على الدعم ديالكم، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.